صباح الهنا، والنسمات الطيبة، صباح من المحبة اللي تجمعنا على الخير والبركة اللي تعم على ديارنا مع كل بداية جديدة. كل عام وانتم حيين بألف خير، إن شاء الله يكون عام رزق وفرحة عليكم. اليوم باش نحضر لكم أكلة تونسية أصيلة ما تتعوضش في المناسبات، الكسكسي بالقديد، أكلة الجدود ورمز الخير في راس العام الهجري. تابعوني خطوة بخطوة باش نعيشوا مع بعضنا نكهة الزمن الجميل ودفء التقاليد. أول حاجة نبداو بها نقليو الفلفل في الزيت، وهوني عنا القديد. بعد ما قليناه نخرجوه. متنساوش باش تصليوا على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من بعد نحطوا القديد يتقلى مليح في الزيت. ومعاه بصلة صغيرة مقصوصة على اثنين، ونبداو نفوحو كركم، نحطو بزايد كركم خاطر هو الكسكسي أزعر. الفول نفخناه قبل بنهار، هوني زدنا شوية ماء دافي وبدينا ننظفو في الفول، نحيولو ال partie اللي الكحله معناها الفوقانيه هذيك تتنحى. كما قشرناه الفول نحطوه في الصوص باش يطيب معاها. شللنا الكسكسي متاعنا مليح بالماء وبزعناه الماء ذاك وخليناه يشيح شوية باش من بعد نفوروه. على فكرة هذايا كسكسي عوله، هوني حطيناه يفور وتوا طاب وبدينا نسقيو فيه بالصوص متاعنا. سقيناه مليح مليح على خاطر الكسكسي يشرب، donc لازم برشا صوص، تسقي وتعاود تسقي وتعاود حتى يشرب الصوص نتاعو. وتوا باش نتعداو لمرحلة التزيين. OK بدينا بالقديد، بعد نبداو نحطو الفول، ونحطو كعبات زبيب،. وكعيبات حلوى نزينوا بهم باش نفرحوا بهم الصغيرات. كعيبة عظم مقصوصين، احنا ما عندناش الوان، معنا باقي لونا العظم، اما حتى هكا الكسكسي نتاعنا ما شاء الله حضر. شوفوا لك البنه، شوفوا لك قداش يشهي. وراهو الكسكسي بالقديد هو عراقة الذوق وأصالة المناسبة اللي هي راس العام. كل عام وانتم حيين بخير، تفوح في كل دار ريحة الكسكسي بالقديد، أكلة تونسية أصيلة تختزل في طعمها ذكريات الأجداد ودفء العائلة. الكسكسي بحبة السميد الذهبية تتعانق مع اللحم المقدد المنكه بتوابل الزمن الجميل، ونطيبوه على البخار كأنه يحترم قدسية المناسبة. وفي كل مغرفة تطعم طعم التاريخ، الأصالة، الفرح، البركة. كسكسي بالقديد ماهوش مجرد طبق، هو حكاية تتعاود كل عام، وشالها كل عام وإحنا حيين بخير وملمومين في الخير، ملمومين بأصالتنا وبعزنا وتقاليدنا التونسية الأصيلة. ما نطولش عليكم، نخليكم مع أجواء الكسكسي بالقديد، ريحة تفوح ومنظر يشرف الميدة التونسية. اتفرجوا وتذوقوا بعينيكم، وصحة وبالشفاء. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وإن شاء الله في فيديو جديد، وبسلامة.